السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. دي تكملة الفيديو اللي دهنت فيه المطبخ. مطبخ خلاص كده نشف وكل حاجة. بدأت بقى ايه ان انا اعمل دولاب المطبخ. انا كان شفت ناس كتير اصلا بيدهنوا دولاب المطبخ بتاعهم، والدهان بيثبت عليه وكده، وكله قالك ان الدهان بيثبت على دولاب المطبخ اكتر من البلاط، بس انا ممكن اشتاق للونه تاني، فاهميني؟ فقلت لا، دولاب المطبخ هعمله بستيكر. استحرمت الصراحة ادهنه. اول حاجة خلعت الضلفة وجلدتها زي ما انتم شايفين. انا جايبة الخشبي، وهتلاقي الخشبي ده منتشر بس الابيض مش منتشر شوية. اللي عايزه يقولي وانا هبعت لكم اللينك بتاع الصفحة اللي انا طالبة منها. زي ما انتم شفتوا كده عسل قوي بجد. شايفين انا قربت لكم اهو. كمان كنت المفروض اقص الحواف اللي على الجنب ديت، اللي هي المفروض ابينه شايفين الحواف اللي طالعه دي من اليمين من تحت وفوق، بس انا ما كانش عندي قطر، كنت مستنيه اروح عند بابا واجيبه يعني. انا جبت القطر بس لسه ما قصيتهمش والله لغايه دلوقتي. تمام. وده بقى دولاب المطبخ اهو، بوريهولكوا قبل يعني قبل ما اجلده كده. قلت اجلد معاكم واحده تحت اهي. شايفين دي اللي تحت عشان ملكاها اعرف اصورها واجلدها لكم. هو اصلا يعني الاستيكر ده غريب، انا عشان متعوده على اللزق. هو انت المفروض تفكي الضلفه وتعمليها وبعد كده تركبيها تاني، بس انا متعوده اصلا اعمل الستيكر ده من زمان، فتلاقوه سهل معايا يعني. ف يعني زي ما انتوا شايفين كده اهو، بنتعامل معاه برفق كده. كان سهل اصلا ان انا اركبه يعني، ده كان سهل عن اي ستيكر تاني. مش بعمل لهم دعايه ولا اعلان ولا اي حاجه، بس والله فعلا يعني ما كانش بيلم هوا كتير زي اي ستيكر جربته قبل كده. طبعا كل ورا ده انا هشيله يعني بالقطر، بس زي ما قلت لكم عشان ما عنديش قطر وكده، فما معرفتش اشيله يعني. لان انا لو شلته بسكينه او مقص هيبوظ، لا ده لازم قطر. بعلم بقى مكان بالراحه كده عشان ما اخرمش حته تانية، وبقوم مركباها. بصوا بيبقى ازاي، بيبقى حلو ازاي، حلو جدا. وبعمل صلصة، بعمل اي حاجة وقعت عليه بمجرد فوطة كده بتشال، ما بتبطعش ابدا ولا اي حاجة. كل الزيادات اللي انا مش بديها اهتمام دي، انا زي ما قلت لكم دي بشيلها بالقطر عشان يبقى الدولاب زي ما انتم شايفين كده حلو قوي. ده الماجنتيك بتاع التلاجة. انا كنت موريها لكم في فيديو المشتريات وقايله لكم الاسعار وكل حاجه. في كذا حد طلب مني البيج بتاعتهم وبعتها له. بجد حلوة قوي يعني. بصوا الماجنتيك اللي جنبه اللي هو الاسكار بيقعد يلف، ده ما بيلفش، ده ثابت وجميل جدا بجد. بحبه اللي بيثبت في مكانه ده قوي. ولزقت معاه المقص برضو، اللي هو المقص العنبه ده. كنت جايه بقى اجيب شلال، اللي هو عارفين انتوا الزرع الشلال، لقيت اللي بيقول لي 200 واللي بيقول لي 300، وانا الصراحه خربت الميزانيه الشهر ده يعني. اشتريت حاجات كتير جدا وكده، فقلت والله العظيم لا اعملها. فعملته زي ما انتوا شايفين كده، وحطيته في دخلة المطبخ يعني الماتشنج بين الابيض وبوستر اسود هوريهولكوا اللي انا حطيته في اخر الفيديو، والاخضر بجد رهيب. لسه بس اجيب لهم حاجه خشبي كده في النص بينهم عشان اميكس الالوان مع بعض. انتوا هتشوفوا اللي انا بتكلم عنه ده. غسلت بتوع التوابل دول ورجعتهم مكانهم. بصوا المنقط هناك جوه ده كان ورق فوم، انا كنت لازقه الحته دي مهما استشوار مهما اجيب اي حاجه مش راضيه تطلع ابدا، لان الراجل اللي عمل لي دولاب المطبخ ركبه على الرف، فانا مملكتش اشيلها الصراحه. كده كده البهارات هتداريها يعني، بس انا برضو عماله بفكر لها في حاجه يعني، انا ما بغلبش. غسلتهم كده، شطفتهم شطفه الغطيان والكده، ورحت مرجعاهم مكانهم تاني زي ما انتوا شايفين كده. حسيت ان انا اديتهم مساحه. انا كنت حاطه بوتات ورد جنبهم، بس شلتها فحطيتها في حته تانية هوريها لكم. بس
ده اوردر الخشبيات برضو فتحته معاكم وقلت لكم كل حاجه بالتفصيل عنه في فيديو المشتريات. اللي ما شافوش يعني ولسه بيشوفني اول مره هيلاقيه جوه في القناه، يعني من اواخر الفيديوهات اللي نزلتها. ابني بصوا لزق لي دي في البتاع ازاي، حطيتهم كده جنب التلاجة. بصوا الشكل ده، واصلا الشكل ده برضو انا غيرته لان انت اول مره ترصي المطبخ بعد التجديد بتلاقي نفسك قاعده تحطي وتشيلي تحطي وتشيلي، فقعدت احط واشيل كتير جدا. رايح فين؟ رايح فين؟ لا ده مش مسدس ده. حطيت الزياتة بتاعة الخل وبينهم الوردة الخضرا دي عشان تكسر الخشبيات. انا بس كده ولزقت ده هنا عشان احط عليه اللي انتوا هتشوفوها دي دلوقتي. دي كانت بتاعت بهارات وكده، فبقيت احط فيها ورد وكده بقى شكلها حلو قوي. حطيت البتاع اللي كان في النص دوت اللي هي البوكس اللي فيه الزيت والخل على الجنب شويه، وحطيت بقى ايه هنا ايه بتاعت الملح والفلفل والكمون. ده انا عاملاها فلح ايه فلح ايه ملح وفلفل وكمون. كنت انا لسه ما كملتش دولاب المطبخ بس قلت افصل في حاجه تانية لاني كنت يعني قربت ازهق. ده كان اول شكل جديد للرخامه. وهنا بقى كنت بفتح معاكم كفر الغساله الجديد اللي انا ما كنتش فتحته في فيديو المشتريات، قلت لكم افتحه في القناه معاكم يعني. اهو جميل قوي بجد. بصوا بعد ما ركب، هي الغساله لسه عايزه تخش جوه سنه بس انا كانت طاقتي خلصت مش قادره ازقها. استنيت جوزي لما صحى وعملها لي. الاختراع العظيم ده بجد تحفه، انا هجيب منه تاني. اللزق منه فيه لزق قوي جدا يا بنات، قوي جدا جدا يعني. ده انا حطيت فيه سكر وشاي وقهوه ونسكافيه، واللي فوق حطيت فيها المرقه عشان تبقى جنب ايدي وكده. هجيب واحد تاني احط فيه نعناع عشان بحب اشرب شاي النعناع قوي، نعناع مجفف عادي يعني. انا طالبه بوتات زرع، لما تيجي هوريها لكم، زرع طبيعي بقى للبلكونه وكده عشان نعمل مع بعض البلكونه برضو. لقيت جاي معاه ستيكر مكتوب عليه بالصيني والانجليش كده ملح وفلفل وسكر وكده، فخدت اللي ينفعه يعني. برضو طالبه ستيكر ليهم لسه ما جاش. انا هنا بوريكم اللي هو ازاي متين يعني، هو ما شاء الله لغايه دلوقتي زي ما هو. انا عامله المطبخ ليا اسبوعين تقريبا، اسبوع. ده درج. نعم. ايه ده؟ ايه ده معاك ايه يا قطه؟ معاك ايه يا قطه بدل ما اقوم اشوف انا معاك ايه؟ فده كان درج صغير كده ماشي، كله مش هزعل، كله. فده كان درج صغير شلته وحطيته لان ده كان صعب ان هو يتعمل وهو معمول. كل طبعا الجناب دي اشيلها وهوريكم في الفيديو الجاي ما شلتها برضو المنظر اختلف بقى مرتب اكتر. ماشي يا قط. ديت انا كنت حاطه عليها اول ما عملت كده مجات، مجات بتاعه الشاي ديت اللي انتوا شايفينها، وواحد وقع اتكسر. رحت لماما ورجعت لقيت واحد اتكسر فقلت يلا قدر الله ما شاء فعل. كنت حطاهم كده، زعلت عليه قوي عشان ده طقم بكوباياته بتاع جوازي فحباه قوي. يلا قدر الله ما شاء فعل، طول ما احنا عايشين يا ما هنجي. فشلتها وحطيت عليها حاجه تانية هوريها لكم برضو. وهنا قلت هركب لهم اصلا مسامير اعلقهم فيها. الراجل بتاع الشنيور جاي لي بكره عشان اعلق باقي الحاجات معاكم برضو في فيديو، هصور كل حاجه معاكم. ده كان المنظر كان عاجبني قوي ان هي شفافه وكده، يلا معلش ادينا بنتعلم واديكوا عرفتوا عشان ما تكرروش غلطي. جبت بقى الاختراع العظيم ده اللي هو كان فيه من زمان، اختي كانت جايباه بس مش شبه ده، بتاع رندا بلاستيك كلها تقريبا. دي ب60 جنيه، انا قايله لكم برضو في فيديو المشتريات. بجد عظيمه وبتوفر جامد قوي يعني. ودي بتاعه المناديل ركبتها وحطيتها هنا. بصوا الروقان. اللون الابيض ده يا جماعه عمره ما فشل في انه ما يطلعش موضه، عمره ما بطل، عمره ما في يعني. بصي بيعدي عليه حاجات كتير، عمر ده ما بطلت.
فما تيجي جهزي بحاجة مدتها هتفضل قاعدة سنين قدام بجد، لان انا غيرت يعني فعلا غيرت حاجات كتير. اهو ده بوريكم دولاب المطبخ، بصوا عسل قوي. يوديكوا نبذة عن المطبخ كده. اهو تحفة بجد. كانش بيطلع بقى، فعرفت ان هو لازم عايز شدة شوية. بدأت ان انا اعبي بقى الحاجات هنا. حطيت البن بدل ما انا عمالة اخد من الكيس كده، لان المطبخ عندي كان مبهدل وده اكتر حاجة بستعملها. فقلت هبدأ احط الخزين اللي هو ايه بستعمله دايما. حطيت البن، وهنا هحط الشاي اهو كله جايب معلقه عشان ما نبهدلش معلقه كتير. وانا حطيت السكر بس يقطوا. والاتنين الصغننين دول حطيت فيهم زي ما قلت لكم فوق المرقه، لان هي تحت الشباك ممكن يجي فيها رمل او حاجه كده، هي بعيد يعني بعيد، بس يعني قلت احط حاجه متغلفه تحت الشباك. وتحت خالص النسكافيه. جبت بقى الستيكر ده، انا برضو عاملاه في فيديو مشتريات تاني وقايله لكم الاسعار والاماكن والمكان وكل حاجه فيه. بصوا خامته رهيبه بجد، مش بتقطع بسهوله ابدا. كنت خايفه لا دي تجي اصغر من البوتاجاز، بس اجت اكبر من البوتاجاز كمان. يعني انا قصيت من فوق حته عشان تبقى على قد البوتاجاز، بس غلبتني بقى، غلبوني بيلم هوا جامد، او يمكن انا اللي مش عارفه اعمله. بس في الاخر عملته. يعني اقول لكم حاجه، الكبيره منه اللي هتيجي بعد دي والله العظيم بجد، يعني انا قعدت اعمل فيها والله بجد اكتر من ساعتين. هتصدقوني ورايح شويه وراح اكمل، اريح شويه اروح اكمل، زهقت. بصوا ده بدات اعمله كده، لقيته عمال يقع، رحت جبت له من البلكونه مشابك عشان ايه ما يبقاش واعرف املكه. وبرضو اعمله يبقى حلو، يعني ما يبقاش في حته كده وحته كده. التغييرات دي يا جماعه والله فعلا بتفتح النفس. يعني انا كنت قبليها قاعده كده كسلانه من المطبخ وما اعرفش ايه والكلام من ده، لا انا دلوقتي عايزه اصحى الصبح بدري عشان اقوم اطبخ واصور. صورت لكم اكلات كتيره قوي قوي هتعجبكم قوي، هنزلها لكم ان شاء الله. يعني كل يومين كده او كل يوم بعد يوم هنزل لكم فيديو، نعمل روتينات مع بعض وكده ونغير حاجات كتير مع بعض. ده كان سعره ده كان كنت قايله في الفيديو مش فاكره، كان 140 او 120 مش فاكره يا جماعه. هو الفيديو التاني كان لسه الاوردر وصلي فكنت فاكره السعر اهو. بصوا بقى تحفه ازاي. نيجي بقى ده بهدلني والله بهدلني، بس مش خساره فيه بجد. يعني نقل المطبخ في حته تانية، مكتوب عليه ويلكم تو ذا كيتشن. ف في ناس حاطينها جوه في المطبخ، بس انا قلت ايه ويلكم تو ذا كيتشن بقى يبقى دخلت المطبخ بقى. شلت الكفر من على الغسالة عشان كان عايز يتربط من ورا، عمال يتزحلق كل شوية. وحقيقي انا كنت تعبانة، كان عظمي كله وجعني طبعا، اللي عملته في المطبخ ده مش شوية. فقررت يعني ان انا اسيب بتاعة المطبخ بتاعة الغسالة دي الوقت التاني. بدأت بقى اعمل في دي. بصوا بهدلتني الصراحة، مش هخبي عليكم. رحت خلعت الإسدال وقفلت الكاميرا وقلت يا نانتي لغاية ما عملتها وفيها برضو حاجات عايزة تخرج، شايفين في الجناب ومعرفش ايه كده. المهم ان انا ظبطتها خالص بقى. يعني اللي ما عندوش صبر يا جماعة ولا طقطان ما يعملش الحاجات دي. الحاجات دي عايزة صبر، الصراحة انا واحدة من الناس ما عنديش صبر اصلا، ما عنديش صبر خالص. بس اعمل ايه يعني كلفنا الاوردر وجبناه وكده، مش عايزين نبهدل. دول برضو كنت موريه لكم. بصوا انا مش هقول لكم اسعار هنا عشان انا والله العظيم ما فاكره.
انا قايله لكم الحاجات اول ما بجيبها واصورها لكم وبقول لكم سعرها. حطيته، بس الصراحه بعد ما صورت الفيديو انا شلتهم الصراحه، عشان انا كنت هركب ماسوره السودا اللي انا جايباها شبه ماسوره ايكيا دي فوق في الحيطه ديت، فخفت يقع عليهم حاجه او كده يتكسروا، فشلتهم حطيتهم على السفره. وهوريلكم المنظر بقى بعد ما اركب الماسوره دي، وانا اركبها بكره ان شاء الله اصور لكم واوريكم. دي بتلفها كذا لفه كده لغايه ما تطلع معاكي. كنتش ملكاها قدام الكاميرا فجبتها عليا وشلتها. ده كان ب 350 باين. ماما هيوطاتي. هي واحده وانت واحده، سيب لها واحده بس. انت شاطر. لا ماشي. دي طبعا بتبقى جنب الحوض كده. انا ما كنتش اديت الوش التاني للرخامه لسه. بس يا لا ما تضربهاش. هي دي الماسوره اللي بقول لكم كنت هركبها هنا، فبوريكم في الفيديو كده. بصوا غيرت مليون حاجه اصلا يعني. شلت العيشه دي وحطيتها في حته تانية اساسا. هوريكم كل ده. ادينا بنجرب ان انا اعمل لهم غدا. ولعت على صينيه بطاطس كده وانا واقفه، اهملتهم الفتره اللي فاتت، بقالنا كام يوم بناكل ديليفري وكده، فحرام بقى معدتنا. اشوفكم بقى في فيديو تاني ان شاء الله، ومع السلامه.